تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي حلاوة، أو في بعض الناس بسموها حلاوة الطحينة أو طحينة الحلاوة. احكوا لنا أنتم شو بتسموها بالمنطقة تاعتكم. خلينا نبلش. وهاي كتير مفيدة وصغيرة وهيك حلوة، بتقدر تاكلها بعد الأكل، يعني بتقدر تعتبرها حلو وممتازة وما فيهاش سكر مش كويس، وللصغار برضو خليهم يتعودوا على الأكل الصحي. نبلش أول إشي بكوب من الطحينية. إذا حابين تشوفوا كيف بنسوي الطحينية من ولا إشي، هي الرابط هون اكبسوا عليه مشان تتعلموا معنا. فإحنا هاي عملناها بالبيت برضو. وفوق الطحينية حطينا كوب عسل. تقدر تبدل العسل بالفاكهة الراهب، هاي الطبيعية كسكر. ممكن تستعمل أشياء تانية، بس تعرف لما تستعمل أشياء تانية رح تغير طعمها. هاي الطعم تبعها معمول مع العسل الطبيعي طبعا اللي عم تشوفوه هون. شو بنسوي بقى؟ لازم ننظف كل. وين العسل راح؟ لازم نكمل كل عسل. أكيد في حدا شفطه وراء وراء الكاميرات. المهم هلا كلياته راح ندمجه مع بعض. نخلي العسل يصير جزء من الطحينية زي ما بتشوفوا هون. بدنا نزيد عليه 2.5 كوب طحين اللوز. ممكن تحط جوز الهند بس الطعم راح يتغير كتير. كمان مرة بقول لكم احنا بنحب الطعم تبعه هيك. اذا حابين فيه جوز هند اشياء تانية ممكن تغيروه، بس احنا حبينا مع المواد اللي احنا بنستعملها. هلا ما استعملناه كلياته للطحين هذا لانه بدنا نشوف كيف القوام تبعه راح يتغير. فهلا هون شوي شوي اذا حسينا انه لساته مرق راح نزيد عليه كمان طحين، واذا لسه مرق كمان طحين، واذا لسه مرق كمان طحين. رح ضلك تحط طحين لحتى يبطل مرق. راح تشوفوا كيف القوام تبعه والكثافة راح تكون كتير سهل تشكل فيها الاشكال اللي بدك اياها، زي الطابات اللي عملناهم من قبل، او اي اشكال تانية. مثلا اشتغلت قدم رمضان عملت هلال او بدر او طابات. ضلك تقلبوا على بعض لحتى تتأكد انه الطحين مشي مع الطحينية مع العسل، كلياته اندمج مع بعضه. وهلا رح نزيد لسه كمان شوية طحين اللوز هذا. قصة بتضحك، انا حماي صار معاه او كان عنده في قحة ناشفة، فمرتي بتقول له خد كلك واحدة من هدول الحلاوة بلكي ساعدتك. أكل واحدة تنتين، والتاني يوم بيقولنا والله بتعرفوا راحت القحة، بس ما وقف عن الأكل، ضلوا يكمل الأكل الحلاوة، يعني ما ضلش فيه حلاوة لأنه ضلوا يأكل فيها. وإحنا بنعرف إنه بس حبيت تحطها مشان القحة بس. يلا صحتين صحتين ما فيش مشكلة. وهلأ هون هي شايفين كيف تشكيلها صار سهل بالإيد، ما في إشي بلزق، كله بنقام بسرعة. طبعا لانه هاي الطحينية بالاصل فيها زيوت، عشان هيك ما عم بلزق وما في داعي نضيف زيوت عليها. صحتين يا حماي، حبة حبتين فهمنا، 3 4. المهم بعدين نمسك فستق حلبي. في ناس بحب يحط الفستق الحلبي زي ما هو، وفي ناس بحب زي ما عم تشوفوا هون عم نفرمه لحبات كثير صغيرة. كل واحد بيستعمل الاشي اللي بيريح ببيته. فاحنا هون حبينا نطلع الحبات الصغيرة. هلا في أكثر من طريقة رح نسوي طابات، وبدنا نسوي هون برضو زي الكعكة محشية. فرح نمسك هاي الجزء نحطه بقالب أو زبدية، ونسوي زي ما تقولوا نص من هالزبدية هون، ونشكلها وشوي شوي وعلى رواق. حطينا البلاستيك بس مشان ما يلزق بالصحن. وهون راح نفتفت الفستق ونحطه ونوزعه على كل الأطراف. شوف كيف ما أحلاه، يا سلام. طبعا لو أنا كان مسكته كله ودبيته دب وحركته كم من وحدة هون وهناك، هي لا شوي شوي وطولة بال. أنا ما عندي طولة بال صراحة، كل شغلي يلا خلص خلص خلص. لساتنا شغالين على الموضوع يعني. شوفوا قديش
الطاقة اللي تنحط مشان تتسوى هاي الحلاوة. حتى اسمها حلو، حلاوة، تحلى على الحلاوة. بعدين بنمسك الجزء الثاني ونغطيها ومنسكره 100%. بحياتي ما شفتها داير بالها على الشغلة أكتر من هالطبخة هاي. ورق زبدة بتسكره كله، وبعدين نحطها بالثلاجة بس مشان تتماسك على بعضها. هلأ كمان طريقة، منزت الفستق الحلبي مع المواد الثانية ومندخلها جوا بعضها، ومندخل يعني إنه ما نحكي ندخلها، بنعجنها ببعضها لحتى تصير كلياتها متزغزغة وداخل ببعض. شوفوا كيف. ناخذ قطعة صغيرة نسوي منها طابة دويرة. تتذكروا بالصف البستان كيف تعلمتوا كيف تسووا طابات؟ هيو. واخيرا صرنا عرفنا ليش علمونا نسوي هيك شغلات. هاي انتوا كانوا يعلموكم هيك شغلات بالمدارس؟ تسووا تلعبوا بالملدينة وهالشغلات؟ هاي نفس القصة، كانوا عم بدربوكم هون. هاي في طريقة تانية كمان، تستعمل تمر وتحشي الحلاوة بالتمر. وبرضه شفت ناس بيحشوا التمر جوا الحلاوة، يعني حسب كيف السبريز اللي بدك تعملها للناس لما ياكلوه. بدك تفاجئهم الحلاوة جوا التمر ولا التمر جواته حلاوة. هاي هون نطلعها بعد ما حطيناها بالثلاجة. زدت لك شوية فستق حلبي بس للمنظر عشان تشهي النفوس. مرات الأكل بالعينين يا شباب. وهي طابة فوق كمان بس مشان يحسوا حالهم مكيفين. قدموها، تتهنوا برمضان، وإن شاء الله يكون صيامكم مقبول وصحتين يا شباب.